السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وبالف خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كيف ما شفتوا معنا في العنوان واللي جا تحت طلب ديال واحد المتتبعه، اللي هو كيفاش نبدلوا البيرمي ديال المغرب من بيرمي المغرب بيرمي ديال ايطاليا، يعني باش تقدري تسوقي بيه او تقدر تسوق بيه هنا في الطاليان. كيلقاو بزاف الناس المشاكل كيفاش يبدلوا البيرمي. بزاف تاع الناس وحلوا في هاد الامور، يعني شنو هما الشروط اللي خاص يكون عندنا باش نبدلوا البيرمي ديال المغرب، كيفاش خاصنا نبدلوه، شنو غيطلبوا لينا، شنو هما الوثائق، شنو هما الشرطين الاساسيين اللي خاصهم يكونوا عندكم. غادي نتعرفوا على هاد الشيء كامل ان شاء الله في هاد الفيديو. وقبل ما ندخلوا في هذا الموضوع بغيت نعطيكم واحد النصيحه بالنسبه للناس اللي جايين لايطاليا او بصفه عامه اللي جايين لاوروبا. ضروري يديروا بيرمي في المغرب لان غادي ينفعهم هنا بزاف. يعني الا ما كانش عندك بيرمي غتلقى مشاكل بزاف هنايا. يعني خصوصا في اوروبا كتحتاج ضروري البيرمي هنايا ضروري، خصوصا بالنسبه للرجال كتر، اما بالنسبه حتى يعني العيالات حتى هما كيحتاجوا البيرمي، يعني يديو وليداتهم المدرسه يمشيو يتقداو. حيتاش هنايا كيف ما كتعرفوا في اوروبا يعني الازواج ما كيكونوش مسالين نهائيا، يعني باش يديو ولدو المدرسه ويمشي للخدمه. يعني هاد الامور هما اللي كيكونوا صعاب هنا في اوروبا، يعني ضروري الواحد يجيب معاه البيرمي عاد باش يجي لاوروبا. الآن غادي نبداو بالشرطين الأساسيين اللي خاصنا نكونوا عارفينهم باش نبدلوا البيرمي. الا ما كانوش عندك هاد الشروط ما يمكنش لك تبدل البيرمي. هنايا بزاف ديال البنات او الرجال ما فاهمين الشروط باش تبدل البيرمي المغربي البيرمي الايطالي، اللي هما شرطين اساسيين. الشرط الاول، اول حاجه خاص يكون عندك اول تاريخ شديتي فيه البيرمي المغربي. اول تاريخ باش درتي الريزيدنسا بين هاد الجوج ديال التواريخ لازم يدوز عامين بالضبط. اذا نقصت سيمانه البيرمي كيترفض، يعني بين هاد جوج تواريخ خاص تكون بيناتهم عامين. مع توفر الشرط الاول خاص تحترم الشرط الثاني اللي هو من تاريخ باش كدير الريزيدنسا عندك مهلة 4 سنين باش تبدل البيرمي. الا فتي 4 سنين كيترفض لك بانه يتبدل لك البيرمي، يعني كيرفضوه لك للاسف. نعطيكم مثال باش تفهموا اكثر. بحال مثلا الا شديتي البيرمي في 2019 شهر 10 نهار 1 خاصك ضروري ما دير ريزيدنسا حتى 2019 شهر 10 نهار 1، يعني تدوز عامين عاد يمكن لك دير ريزيدنسا. اذا درتيها قبل هاد التاريخ كيترفض لك البيرمي للاسف، كيرفضوه لك، يعني ما عندك حتى شي حل. اما اذا درتي الريزيدنسا في 2019 شهر 10 نهار 1 فعندك مهلة 4 سنين، يعني عندك مهلة لمدة 4 سنين. الا ما بدلتيش فيها البيرمي كيمشي لك. يعني تقدر مثلا درتي الريزيدنسا في 2019 تقدر يعني عندك مهلة حتى 2023، يعني تدوز 4 سنين. الا فتي هذيك 4 سنين وما بدلتيش البيرمي للاسف البيرمي كيمشي لك، ما كيبقاش عندك الحق انك تبدلو هنايا في اوروبا بصفه عامه. يعني اذا فاتت هاد التواريخ ما كيبدلوش لك البيرمي للاسف. وبزاف ديال الناس كيديروا هاد الاغلاط، ما كيكونوش عارفين، ما كيلقاوش اللي ينبههم، وللاسف كيمشي ليهم البيرمي. يعني كتحتاجوا هنايا المراه ولا الراجل كيحتاجوا هنايا باش يسوقوا، باش يعني يقضيو زعما يقضيو بزاف ديال الحوايج. يعني هنا البيرمي كينفعك في بزاف ديال الحوايج، وللاسف كيترفض لهم انهم كيديروا هاد الاخطاء. يعني ما كيسولوش مزيان، كيجيو كيجيو لايطاليا كيديروا الريزيدنسا ما كيسولوش على البيرمي كيفاش يبدلوه، وللاسف كيضيع عليهم. بغيت نعطيكم واحد الملاحظه مهمه. في المغرب شحال هادي كانوا كيعطيو البيرمي فيه عامين عاد كيتجدد، يعني عاد باش كيعطيوك ديال 10 سنين داك الاحمر.
وعلى هذا الاساس دارت الاتفاقيه مع ايطاليا. المغرب دارت الاتفاقيه مع ايطاليا، ولكن ملي المغرب ولات كتعطي ديريكت البيرمي الاحمر ديال 10 سنين من اول مره، ما جداتش للاسف، ما جداتش هذه الاتفاقيه مع ايطاليا وما علماتهاش قانونيا بالتغيير اللي داروا. لهذا ايطاليا مازال كتعتمد على السيستم القديم، واللي هو خاصك ضروري تحترمه باش يمكن لك تبدل البيرمي ديالك، اللي هو الشرط الاول اللي ديال عامين. نتمنى يعني تكونوا فهمتوا هذا الشرح ديال اليوم ويكون واضح. والان غادي ندوزو شنو هما الوثائق اللي خاصنا نجمعوا باش نبدلوا البيرمي ديال المغرب من بيرمي لايطاليا. حاجه الا بغيتي تبدل البيرمي ديال المغرب، خاصك تمشي سيرفيس ديميل. سيرفيس ديميل هو يعني فين دوزت الامتحان ديال البيرمي. تما كتمشي عندهم كتاخذ واحد الورقه كتقول لهم بانك باغي تبدل البيرمي، راك غادي لاوروبا، محتاج هاد الورقه باش تبدل البيرمي. يعني هاد الورقه كيعطيوه لك بانها زعما البيرمي ما مزورش ويعني حقيقي. كتاخذ ديك الورقه وكديها للعماله، ومن بعد كديها للمحكمه. من بعد كتجيبها معاك لاوروبا، يعني فين كنتي نتايا، يعني سواء في ايطاليا في فرنسا. بالنسبه انا كنهضر على الناس اللي كاينين في ايطاليا، كديها للقنصليه كيغاليزيوها لك، كيسينيو فيها. من بعد كديها البريفيتورا، كيديروا لك ماركا دابولو. ماركا دابولو هو التنبر، كيديروا لك واحد التنبر وكيطبعوا لك فيها. من بعد كديها الاوتوسكولا اللي قريبه لك. من بعد هي كتجمع لك، كتقول لك شنو غتجيب، يعني التصاور، الورق ديالك. ديك الساعه كتكون درتي الريزيدنسا باش تبدل البيرمي، كتقول لك جيب الكارتا دينتيتا وتصاور. يمكن كيطلبوا لك حتى البيرميسو. ومن بعد كتقول لك كتشد لك موعد مع الطبيب ديال العينين، يعني كدير لا فيزيت ديال العينين صافي. من بعد كتخلص على حساب اوتوسكولا، يعني كيبداو لك 100 من 150 اورو. من بعد 15 يوم اولا ما كتفوتش الشهر كيخرج لك البيرمي ديالك. يعني ما كاينيش صعوبات، غير في الاول الصعوبات فين كيكونوا في هاد الشروط. يعني خاصك حتى دوز عامين عاد باش دير الريزيدنسا. هنا الناس فين يعني بحال قلتي كيتصيدوا، يعني كيمشي لهم البيرمي ديالهم كيضيعوه هكاك. يعني الواحد خاصو يجي ويسول، انسان يسول الا ضاع لك البيرمي ديالك، يعني مشكله. خصوصا هنايا في ايطاليا خاص تكون عندك اللغه الايطاليه، يعني كتهضر بها مزيان باش تشد البيرمي ديال ايطاليا. وخصوصا حتى المصاريف ديالو كتكون شويه غاليه مقارنه مع المغرب. يعني هنا خاصك تكون كتعرف اللغه باش تشد البيرمي، والا ما عرفتيش اللغه وسقطتي في البيرمي يعني كيمشيو لك الفلوس هكاك. يعني البيرمي هنا كيوصل حتى مليون ونص باش دير البيرمي ديال الطاليان باش تاخدو، وصعيب باش تاخدو، خصوصا اللي يلاه يعني جاو لايطاليا. اما اللي زايدين هنا ولا اللي مدوزين 10 سنين 12 عام كتكون عندهم ديك الساعه اللغه الايطاليه، يقدروا يشدوا البيرمي ديال ايطاليا هنايا. ومن هنا غادي نكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم. الا عجبكم الفيديو خليو لينا لي لايك وتعليق تشجيع لنا للاستمرار. ولا كان عندكم اي تساؤل خليوه ليا في لي كومونتير، ان شاء الله نحاول نجاوبكم كاملين. وما تنسوش تلتحقوا بينا الانستغرام حسنه.ايطاليا، تما كنحاول نحط لكم جميع المعلومات، يعني كل ما يخص اللغة الإيطالية، ويعني أي حاجة اللي غادي تستافدوا منها إن شاء الله. ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو القادم. وخليوا لي في التعليق ديالكم شنو هما الحوايج اللي بغيتونا نهضروا عليهم، شنو يعني بغيتونا المواضيع اللي بغيتونا نهضروا عليهم. خليوه لينا في التعليق ان شاء الله نحاول نجاوبكم كاملين باذن الله. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو القادم، ومع السلامه الى الفيديو المقبل ان شاء الله. واحبكم في الله جميعا، ومع السلامه.